دار بن قاسم حليناها 1 سبتمبر. الفكرة هي أنه احنا نحبوا اللي يزور تونس يعرف إرثنا الكبير، يعرف ماضينا، يعرف حاضرنا، خاطر محطوطة في وسط المدينة. donc يخرج يشوف العائلات، يشوف الأولاد ماشيين lycée، يشوف الناس ماشية لخدمها، يتعرف على تونس الحاضر ويزيد يتعرف على تونس المستقبل كي يتخلط مع الناس ويعرف الطموحات متاعنا. احنا الدار عمرها تقريبا 300 سنة، حاولنا بتعاون كبير مع جمعية صيانة مدينة تونس ان احنا نرموها في 3-4 سنين اللي فاتوا، وحاولنا ان احنا ما نحترموا التراث اللي لقيناه، التراث المعماري اللي لقيناه في الدار. كيف التأثيث، معناتها حاولنا ان احنا نأثوها بالمنتوجات تونسية من حرفيينا وحرفياتنا. دار بن قاسم فيها 7 بيوت، كل بيت عندها طابعها الخاص اللي حافظنا عليه كما لقيناه. سميناها باسم الحرف اللي فيها أو الفن اللي فيها. في نفس الوقت معناتها نحبوا اللي يعيش في وسط الدار يعرف شنو الأصالة التونسية في الحياة التونسية كيفاش هي. معناتها اللي يجي يسكن هناك كأنه ضيف عنا، فنحاولوا ان احنا نأقلموا دار بن قاسم للخصوصيات نتاعو هو، فينجم يفطر وين يحب، ينجم يحب يتعشى هنا يتعشى لبرا، يحب يعمل tournée، يحب معناتها يتعرف على المدينة. زاد قاعدين نحاولوا ان احنا نعملوا عبر اقتصاد مشترك، نتعاونوا مع المؤسسات الصغيرة وال restaurants والقهاوي والمرشدين السياحيين اللي في المدينة باش يزيد يعرف أكثر على التراث، مش بركة من دار بن قاسم، ما يعيش المدينة كلها. طبعا نوع الناس اللي يختار يكون في دار بن قاسم هما الناس اللي معناتها تحسهم يحبوا يعرفوا، معناتها جاو يحبوا يعرفونا شنو تاريخنا، يحبوا يعرفونا احنا كناس اش عندنا ما نعطيو، يحبوا يدوروا في المدينة، يحبوا يكتشفوا، ما يخافوش من الزناقي، من الشوارع، من يحكيوا مع الناس، يمشيوا للحمام، يقعدوا في القهاوي ويرجعوا لنا بقصص. ساعات احنا بيدنا نشوفوا البلاد بعينين جديدة. فنوع الناس اللي يجي كلهم ناس ذواقين، يلوجوا على الأصالة، يلوجوا باش يعرفوا البلاد بناسها، فهذاك يزيد يحيي يعطي روح للمكان. خاطر احنا معناتها يرجعونا بحكايات ونحكي لهم حكايات الصباح ويرجعونا في الليل بحكايات جديدة، فهذاك يزيد يعطي روح للمكان كله. الإقبال حتى لتوا الحمد لله معناتها كان إيجابي. باش نزيدوا مازال كما قلت مازلنا كي حلينا في سبتمبر، معناتها باش نزيدوا نعطيوها شوية وقت اخر، ونشوفوا معناتها من ال feedback نتاع اللي يقعدوا عندنا، زاده من اللي نشوفوه نواقص بالكشي في المدينة اللي يكمل ال expérience يفريها، ممكن نحن نزيدوا نستثمروا فيه. جاونا ابعد ناس من البرازيل ومن الارجنتين ومن كوريا ومن اليابان، اوروبا هذوكم تاعنا يتسموا، اما زاد جاونا سعوديين، جاونا معناتها جنسيات مختلفة، واكثرهم ناس ذواقين، معناتها يحبوا يسألوا على تاريخ المدينة وعلى تاريخ الدار وعلى يحبوا يعرفوا تونس قبل كيفاش كانت وكيفاش ولات وشنو. يحبوا زاد يمشيوا يحكيوا ويسألوا على الثورة، يحبوا يعرفوا القصبة اش صار فيها. فناس جايين ذواقين يحبوا يعرفوا تونس عبر العصور.